عيب الشيء اللي قاعد يصير في المغرب هالنهارين، وإهانة الاسم كأس كبيرة وعريقة وتاريخية كما كأس أفريقيا. توا الجولة الأولى وفاتت عدت على روحها، ما زالت الجولة الثانية. عيب نشوف المطر تصب نهار كاملة وأرضية الميدان ما زالت تلعب. عيب ما نسمعوش الفوفوتزيلا في كأس أفريقية والضوء الأخضر في العينين يعمل الجوارات. اللاعب يخرج عنده استجماتيزم ما عادش يفرق، يشوف الدنيا كلها خضراء في حياته. عيب نشوفوا جزيرية ومغاربة في المدرجات يشجعوا مع بعضهم. من وقتاش؟ لا عوايدنا ولا يسبرنا. والمصاروا والمغاربة ميمز لا سبان ولا عيب. عيب 4 منتخبات عربية إفريقية الكلها تربح وتقنع وتنجح في اللقاءات الأولى الافتتاحية لكأس أفريقيا. يا ريت تداركوا الموقف في الجولة الثانية، وإن شاء الله القادم خير. الأمطار اللي نازلة بقالها أكتر من ساعات على الملعب من العصر والأمطار شغالة ما وقفتش، ومع ذلك أرضية الملعب ما فيش فيها نقطة مية راكنة أو واقفة على أرض الملعب. سر صمود ملاعب المغرب أمام أمطار غزيرة استمرت لأكثر من أسبوع ليس صدفة، بل إنجاز هندسي عالمي. نظام تصريف مياه معقد صمم بأعلى المعايير وكلف المغرب ما يقارب مليار دولار ليضمن ملاعب جاهزة في أصعب الظروف. تخيلوا هذا الطابق بالكامل تحت أرضية ملعب الرباط، الملعب الذي احتضن حفل الافتتاح. هكذا تصنع البطولات الكبرى، وهكذا يثبت المغرب أنه جاهز للتاريخ. إذن المغرب يستمر بإبهارنا بصراحة وهذه المرة بملعب طنجة الكبير. أنا الشباب كتبوا لي لما عملت الفيديو عن ملعب مولاي عبد الله بالرباط، كتبوا لي عن موضوع ملعب طنجة، ولكن اليوم اختبرت ملعب طنجة بمباراة السنغال وبوتسوانا. أول شيء أنتم شوفوا جمال الملعب بالفيديو اللي موجود، ملعب جميل جدا، ولكن مش هذا الأهم. الأهم أنه بداية مباراة السنغال وبوتسوانا كان في كمية أمطار غزيرة جدا عم تهطل على الملعب، ولكن ما شاء الله تبارك الله أرضية الملعب ما تأثرت. مباراة كملت بشكل طبيعي جدا. مش بس هيك، منتخب السنغال منتخب بيلعب كرة على الأرض، كرة تمريرات واستحواذ وما إلى ذلك. ما شفنا أي تأثير للأمطار على مسار الكرة، شفنا الكرة عم تتنقل بسلاسة بين لاعيبة السنغال وعم يسجلوا أهداف جميلة، والوان-تو شغال والتمريرات شغالة والكرة على الأرض ماشية ما شاء الله بدون أي مشكلة. فاللي بيشوف بداية المباراة ما بيصدق إنه هذا الملعب هيك رح يكون شكله بنهاية المباراة. فبرافو للعاملين على شبكة صرف الأمطار، للقائمين على هذا الملعب الجميل والتحفة المعمارية. وهي طنجة العالي، طنجة العالي كلام كبير. الناس كلها تسأل يا برنس، هي المطرة اللي بتنزل في الملاعب المغربية ليه الملاعب مش بتتغرق؟ ده قطر كانت غرقانة زي ما انت شايف كده. النهارده بنشوف المغرب برغم الامطار الشديده جدا، بس ما بنشوفش ولا مباراه بتتوقف ولا مباراه بتتلغي. الشتاء تجبد قويه وفيضانات في الملعب مارينا شيء، والملعب ماهوش مسكر. ما فهمتش. لما الامطار تستمر يا جماعه من الساعه 12 الظهر لغايه دلوقتي وما لاقيش الملعب فيه اي حاجه كده، اللعيبه لعبت والدنيا جميله وخرجوا من الملعب والدنيا لسه بتمطر وما زال الملعب ما تاثرش. امطار غزيره على معظم المدن وعلى معظم المباريات والملاعب. لم نشاهد برك، لم نشاهد سوء تصريف. هنا في الملعب الاولمبي بمركب مولاي عبد الله، بص كده، شايفين كميه الامطار؟ بص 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 بص، شايف كميه الامطار؟ تعال بقى بص على ارضيه الملعب، مفيش نقطه ميه واحده متخزنه لا على الملعب ولا حتى على التراك. أجواء أوروبية على الأراضي المغربية مع بداية البطولة الأفريقية. بسم الله ما شاء الله، رغم غزارة الأمطار لكن الملعب غير متأثر بالمرة، والمباراة لعبت بكل سلاسة. الملاعب كويسة جدا، ما تحسش إن في مطر، الملاعب ما بتتأثرش أصلا بالمطر. بص حركة الكرة طبيعية جدا، في حين إن والله في بطولات كبيرة جدا زي اليورو بتقف بسبب إن المطر بيبوظ الأرضية والكرة ما بتتلعبش أصلا. تخيل الامطار شغاله، مفيش حاجه اسمها وقف المباراه او الغي المباراه يا سيدي. المغرب الكلام ده بقى قديم خلاص، مبقاش موجود دلوقتي. مفيش حاجه اسمها ميه توقف الكوره، في صرف، في الدنيا زي الفل، دنيتك تمام يا باشا. ما هو بصراحه يا جماعه لازم بقى شويه انصاف للمغرب، ولما يبقى عندك مباراه زي مباراه تونس واوغندا المطره بادئه فيها غالبا من قبل ما الماتش ما يبدا، والماتش ما يقفش دقيقه واحده ولا سمعنا تاجيل ولا الغاء، فالناس دي مخططه، الناس دي عارفه هي بتعمل ايه. الامطار بقى لها اكتر من اسبوع ما شاء الله بتنزل على كل انحاء دوله المغرب وعلى كل الملاعب، وما شفناش ماتش وقف. النهارده بنشوف المغرب برغم الامطار الشديده جدا، بس ما بنشوفش ولا مباراه بتتوقف
ولا مباراه بتتلغي، ولا الكره تقف ولا لاعب يشتكي ولا اكن في امطار. ما شاء الله عليكم يا مغاربه. الملاعب ما شاء الله اكتر من رائع. بص مطر شديد جدا، لكن الملعب مازال رائع جدا. البارح في الماتش شتيت صب ماتش كامل مريت حتى ماء، حتى قطره مزلق حد ما يعني فما مصاصه تجبد في الماء ولا شنو فما في التراب؟ لا ما تضحكش عليا معناتها، لا ما ريناش المطر بالكل. بنيه تحتيه صح جدا، تصريف لمياه الامطار صح جدا. اثبتوا لي فعلا ان المغرب كانت منظمه للبطوله دي كويس قوي وعامله استعداداتها كويس قوي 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 للبطوله دي، والمغرب فعلا استحقت انها تنظم كاس العالم. بجد نرفع القبعه. بصراحه تنظيم ومنشآت وبنيه تحتيه تبارك الرحمن يا المغرب، شيء يدعو للفخر والاعتزاز. ونبقى مبسوطين لما تبقى ملاعبنا بطريقه كويسه والتصريف بتاعها كويس. المغرب حرفيا عامله تنظيم جامد، يستحقون تنظيم كاس العالم. يعني بالنسبه للمغرب اتطور بكل حذافيره، فبسم الله ما شاء الله، الله اكبر. ناس بجد اشتغلت وتعبت، والله تستاهلوا اكتر من كده، والله تستاهلوا اكتر من كده. هنيئا لنا بهذه المنشآت العظيمه، هنيئا لنا بهذا التنظيم المميز كعرب. شوف الاجواء، شوف الاجواء يا شيخ، والشوارع السريعه والبنيه التحتيه الممتازه. شوف اي اوروبا اي خرابيط، يكفي دوله اسلاميه، اكل حلال، ناس تتفاهم معاهم. والله تنظيم يا مغرب، شو هالملاعب الراقيه والحلوه، كل دقيقه بنتفاجئ بملعب افضل واحلى من الثاني، عم ينزل مطر وما عم يتاثر ابدا اللاعبين، والكره عم تمشي وكانه ما في مطر. ارضيه الملاعب تدرس. والله المغرب عم يقدم استضافه كثير كبيره، وعطى درس لكل الناس انه المغرب حاضر وعنده الامكانيات وشيء بيرفع الراس. اقسم بالله العلي العظيم وصراحه لا استعطاف ولا تمنع. ارضيه الملاعب تاعنا المغرب لعبوا في الشتاء، ما حبش تحبس الشتاء، بصح البانو يمشي كانه ماهيش طايح شتاء. واليوم زدت راحت هذا الامر في المقابلات تاع تونس. اقسم بالله لو كان هذيك الشتاء في ملاعب اوروبيه كانوا الاراضي يتضررون منها. هذه الحقيقه ما نخبيوهاش، ما تربيش الشمس بالغربال. برافو خدمتوا ملاعب عالميه تاع بصح، ماشي هدره، عالميه، ملاعب عالميه.